كده الجمال، بصوا الحلاوه، حاجه كده خيال. قلب سمسمة، لو حابين تعرفوا انا عملت الجمال والتحفه دي ازاي عملنا شايفين الجمال والحلاوه. الكنافه النابلسيه حاجه كده اللهم بارك. شايفين المط يا جماعه، حاجه كده تحفه جدا. لو حابين تعرفوا انا عملت الجمال والتحفه دي ازاي، تعالوا بينا نشوف الفيديو كامل على القناه. بس ما تنسونيش من اللايك والشير والسبسكرايب علشان بيكم وليكم نكبر ونكسر الدنيا. بصوا الجمال والحلاوه، حاجه كده اللهم بارك، تحفه جدا. يلا بينا نكمل كل التكات والحركات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. ان شاء الله وصفة النهاردة سهلة وبسيطة وسريعة وكمان حلوة جدا. اتطلبت مني من اكتر من حد. ان شاء الله هتعجبكم الوصفة. نعمل الكنافة النابلسية او النابلسي، حاجة كده اللهم بارك، تحفة جدا. مقاديرها سهلة وبسيطة، فيلا بينا نخش على الوصفة. يلا نقول بسم الله. تعالوا نشوف معانا مقادير ايه. انا معايا نص كيلو من الكنافة، وطبعا الكنافه حسب رغبتك او حسب الكميه اللي انت عاوزاها. معايا كوبايه من السمنه او الزبده، كمان معايا جبنه موتزاريلا او جبنه عكاوي حسب ما انت حابه تستعملي. المهم ان ما تكونش جبنه فيها ملح. هحتاج بقى في الوصفه علشان اللون بتاع الكنافه هحتاج اللون الاحمر والاصفر. ده يا جماعه لون اصفر اهو، حتى يعني بدأ يعمل في صوابعي من قبل ما اشتغل وانا بخرجه من الكيس كده. كمان معايا شربات، والشربات عملناه مع بعض اكتر من مرة، فانا جهزته قبل الوصفة. يلا بقى نقول بسم الله. اول حاجة حبايب قلبي نقول بسم الله، وتعالوا نشوف هنعمل ايه. انا هاخد كوباية السمنة او الزبدة. طبعا دي اللي كانت معاكم اهو. اخدت منها اخدت الكوبايه، بس سبت معلقه واحده بس زي ما انتم شايفين متجمده اهو. وبدات ان انا اسخنها في الميكروويف او على النار، مش مشكله. المهم ان انا افكها من بعضها كده. تمام. هبتدي ان انا انزل بقى باللون اللي هو الاصفر والاحمر علشان اخد الدرجه الحلوه اللي هي اللون البرتقاني او الاورنج. تعالوا بينا نشوف هنعمل ايه. زي ما انتم شايفين اهو يا حبايب قلبي، انا هبتدي كده ان انا اخد حاجة بسيطة علشان اجرب اللون ويبقى معايا مظبوط. شايفين قد ايه؟ لو احتجت تاني برضو هاخد من اللون. كمان هاخد نقطة كده من اللون الاحمر علشان تديني اللون الاورنج الحلو. نخلي بالنا بس في درجات اللون. طبعا اللون ده جل. هنخلط بقى الحاجات دي كده زي ما انتم شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن ان احنا نحطها على الكنافه على طول، بس انا بحب اعمل الموضوع ده علشان اتحكم اكتر في درجه اللون. شايفين هي درجه اللون بقت اورنج، بس برضو لسه محتاجه يعني شويه كده صغننين علشان ابرز اللون اكتر. وتقدروا ان انتوا ما تستعملوش برضو اللون، بس انا حابه ان انا اعمل الوصفه بكل تكاتها وحركاتها. طبعا ما تنسوش تحطوا لايك لسمسمه، ولو انت طبعا اول مره تشوف القناه ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل طبعا الجرس على كل علشان توصل لك كل التكات والحركات وتشوف التكات بتاعتنا اول باول. خلاص انا دوبت كل الحاجات الجميله دي كده في السمنه بتاعتنا او في الزبده. زي ما انتم شايفين درجه اللون بقت تحفه جدا. هنزل بقى على الكنافه كده. طبعا لسه في برضو في القاع تحت، هنزله وهنخلط بقى كل الحاجات الجميله دي كده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا هي السمنة كانت سخنة، هقلبها كده تقلبتين بالمعلقة أو بأي حاجة يعني معايا. وهبتدي إن أنا كده إيه أخلط كل الحاجات الجميلة دي كده مع بعض. أهم حاجة إن احنا يا جماعة نخلط السمنة أو اللون كويس جدا علشان كل الكنافة تبقى واخدة اللون الأورنج أو البرتقاني زي ما انتم شايفين كده. علشان ما اطولش عليكم الفيديو هخلطها انا ونرجع نكمل كل التكات والحركات. يبقى قلبي انا خلطت خلاص الكنافه زي ما انتم شايفين اللون بتاعها بقى تحفه جدا. طبعا انا ايديا باظت من اللون الاصفر.
بس هو يعني هو صحي والوان طبيعيه، او الوان مخصصه للاكل يعني، فمش بتضر الصحه، هي بس بتبوظ الصوابع زي ما انتم شايفين كده، بس مش مشكله. اللون ده حلو بالنسبه لي، لو انتوا حابين تغمقوه او تفتحوه براحتكم يعني. طيب انا معايا دلوقتي صينيه زي ما انتم شايفين كده، معايا صينيه اهو. هبتدي ان انا ادهنها، بسم الله الرحمن الرحيم، هدهنها دهنه كده بمعلقه السمنه او الزبده اللي احنا سايبينها، يعني هندهن كويس جدا الصينيه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نفكها بس كده من بعضها، يا رب تكون الكاميرا موضحه الفلكات بتاعتنا والحركات الجميله دي. ندهن الجناب بتاعتها كده كويس جدا بالسمنه. بصوا يا جماعه اهو بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده، ندهنها دهنه تكون بذمه كده وبضمير علشان خاطر تبقى معانا كويسه. هنزل بقى انا بالكنافه. بسم الله الرحمن الرحيم. احاول ان انا يا جماعه افردها في الصينيه تكون يعني في سوى واحد كده علشان تبقى معانا مظبوطه. حبايب قلبي زي ما انتم شايفين، هبتدي دلوقتي ان انا اعمل ضغط كده للكنافه بتاعتنا بالمعلقه بتاعتي او بايدي، اي حاجه بقى زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه ان احنا نساوي يا جماعه الدنيا بتاعتنا علشان خاطر تبقى معانا مظبوطه زي الفل. طبعا كلكم شايفين اللون وجماله، حاجه كده اللهم بارك. طبعا الكنافه النابلسيه دي طلب مني من حد عزيز جدا، وانا حبيت ان انا اعمل الكنافه علشان خاطر اللي طلبوا مني الكنافه دي، ويا رب تعجبهم الطريقه بتاعتي. خلاص بتساوي كده يا جماعه، ما نخليش حاجه في الطرف كده مش مساويه زي ما انتم شايفين اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بنضغط كده وفي نفس الوقت بنساوي. انا عايزه يبقى كله سوى واحد. طبعا انتوا شايفين انا بعمل ازاي بالمعلقه بتاعتنا، كله سوى واحد، مفيش جنب اعلى من الجنب التاني. شايفين الجمال والحلاوه، حاجه كده اللهم بارك تحفه جدا. هنبتدي دلوقتي بقى لمرحله الجبنه. دلوقتي يا جماعه نحط الجبنه. طبعا نحاول ان احنا نحط الجبنه ما تبقاش على الطرف علشان خاطر ما تتحرقش مننا وتنشف وتدينا نتيجه مش حلوه. نحاول ان هي تكون في النص كده، ونحط كميه حلوه من الجبنه. طبعا الجبنه زي ما انتم شايفين يعني مفرفطه كده او مش ماسكه ببعضها، هي ما كانتش في الفريزر، كانت في الثلاجه من تحت. نخلي بالنا من التكه دي علشان خاطر تدينا المطه الحلوه بتاعه الجبنه الموتزاريلا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. زي ما قلت لكم نحاول ان هي ما تبقاش على الطرف علشان ما تنشفش. نحط كميه جبنه حلوه كده تكون كتيره علشان خاطر تديني النتيجه الحلوه اللي احنا عاوزينها. كده كفايه قوي كده، جميل وزي الفل. زي ما انتم شايفين هضغط ضغطه كده بايدي على الجبنه الموتزاريلا، وهبتدي ان انا اجيب باقي الكنافه. طبعا انا سايبه كميه صغيره زي ما انتم شايفين كده بايدي كده، وهحاول ان انا احط كده على الوش طبقه بسيطه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هدخل بقى الصينيه بتاعتنا التحفه دي، هدخلها على فرن طبعا ساخن درجه حراره 160، يكون شغال من تحت بس يا جماعه علشان خاطر الجبنه بتاعتنا ما تبقاش ما تسحش بسرعه، وتبقى الكنافه لسه طريه او لسه نيه زي ما بنقول، بالطريقه اللي انتم شايفينها دي كده. هتدخل الفرن حوالي تلت ساعه بس، وبعد كده هنطلعها مع بعض نشوفها
واحنا بنسقيها كده بالسيرم بتاعها او بالشربات. انا بحط طبقه بسيطه، يعني يمكن انتوا شايفين الجبنه باينه خالص، بس التكه دي بتبقى حلوه جدا وبتحافظ على الجبنه ان هي ما تنشفش مننا، وبتحتفظ بالطراوه بتاعتها، وده اللي ان شاء الله هيديها المطه الحلوه جدا. هقول لكم برضو على سر حلو جدا للجبنه الموتزاريلا، هتديها برضو المطه الحلوه لو حابين انتوا تعملوها بعد كده في اي وصفه تانية. بس ان شاء الله نكمل الوصفه بتاعتنا الاول، وبعد كده نقول بعض النصايح كده اللي هتنفعكم ان شاء الله. هدخلها انا بقى زي ما قلت لكم على فرن درجه حراره 160، وهنرجع نكمل بقيه الوصفه ونشوف الجمال ده كله بقى معانا عامل ازاي. حبايب قلبي، زي ما انتم شايفين الكنافه النابلسي خرجت من الفرن. طبعا بسم الله ما شاء الله حاجه كده تحفه جدا. طبعا هنعرف ازاي ان هي استوت، بنلاقيها يا جماعه سابت الحافيه بتاعت او الطرف بتاع الصينيه زي ما انتم شايفين كده. بصوا هقلبها انا بقى كده علشان نبتدي نسقيها بالسيرم. هنقلبها مع بعض. بصوا يا جماعه بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شايفين لما قلبتها لونها تحفه ازاي؟ هبتدي دلوقتي ان انا احط السيرم او الشربات. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا السيرم بارد وهي لسه خارجه من الفرن دلوقتي حالا. شايفين الجمال والحلاوه بجد تحفه. طبعا هتشرب الشربات بتاعها او السيرم، وبعد كده هنقطعها مع بعض. طبعا لازم تتقطع وهي سخنه علشان الجبنه تمط معانا وتبقى معانا زي الفل. بصوا الجمال والحلاوه يا سيدي على الجمال، حاجه كده اللهم بارك تحفه جدا. يلا حط السمسمه احلى لايك، ولو انت مش مشترك اعمل اشتراك وفعل الجرس على كل علشان توصلك كل التكات والحركات والدلع ده كله. هسيبها بس تشرب يعني ثواني كده، تشرب من الشربات بتاعها ونرجع نكمل كل التكات والحركات. حبايب قلبي نقطع كده ونشوف الجمال ده كله عامل ازاي. طبعا انا برضو عندي شوية كده مكسرات هحطهم كده. طبعا كان المفروض ان انا قبل ما اقطع بس مش مشكله. زي ما انتم شايفين الجمال ده كله، شايفين الحلاوه، حاجه كده اللهم بارك تحفه جدا. هنشيل كده مع بعض القطعه دي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بصوا يا جماعه بسم الله ما شاء الله، عايزاكم بقى تركزوا بقى. بصوا الجمال والحلاوه والمطه، شايفين بسم الله ما شاء الله، شايفين الجمال. بصوا يا جماعه بسم الله ما شاء الله، شايفين المطه والجمال والحلاوه، حاجه كده اللهم بارك. شايفين ما شاء الله، شايفين المطه ما شاء الله اللهم بارك تحفه جدا. بصوا يا جماعه بقى من جوه، شايفين بقى بسم الله ما شاء الله، يعني حاجه كده تحفه جدا. شايفين الجمال والحلاوه، شايفين المطه يا جماعه الفين، حاجه كده خيال اللهم بارك. وبجد طعمها كان تحفه جدا. اتمنى ان تكون الوصفه عجبتكم، وان شاء الله مع فيديو جديد وتكات وحركات سمسم.